السلام عليكم خاوتنا احبابنا، مرحبا بكم في قناتكم على اليوتيوب، قناة اثاث ثقه. اليوم جبنا لكم une chambre خاوتنا بزاف شابه. هاد la chambre اللي سميناها فيستا، مخدومة كامل en bois hêtre، حاجة ما شاء الله. خاوتنا نخليكم تضربوا عليها لمحه ونقول لكم نديروا شرح مفصل على هاد la chambre الجميلة جدا. على بركة الله خوتنا، نبداو بأول قطعة من la chambre فيستا اللي هي l'armoire تاعها. l'armoire تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها 2 متر 70 في العرض و 2 متر 21 في الارتفاع، معناتها 2 مترات و70 في العرض، 2 مترات 21 في الارتفاع. العمق تاعها خوتنا راهو 60 سنتيمتر كيما راكم تشوفوا. فيها 4 portes coulissantes اللي يتفتحوا avec lisseur خوتنا، فيها deux portes هنايا بال fumé، وفي الوسط عندكم une poignée اللي مخدوم en bois hêtre، وتصيبوا هاد ال dessin اللي مخدوم بال défonceuse، حاجة ما شاء الله خاوتنا. La couleur تاعها جاية couleur de bois، معناتها la couleur تاع الخشب خاوتنا. راكم تشوفوا le veinage تاع اللوح اللي راهو كامل في هاد la chambre اللي راكم تشوفوا فيها كامل باللون البني واللي هو لون الخشب. نروح لكم خوتنا نشرحوا لكم المظهر الخارجي تاع l'armoire تاع la chambre فيستا. على الجهة اليمنى خوتنا راكم رايحين تصيبوا الباب تاعها اللي تفتحها avec glissière. راكم رايحين تصيبوا هاد le dessin اللي بزاف شباب اللي جاي من الاعلى حتى للاسفل. Les poignées تاعها خاوتنا كيف كيف مخدومين بال défonceuse، مخدومين بال hêtre. لتحت خاوتنا يتفتحوا avec glissière. هاد le dessin خاوتنا ولا هاد le design اللي مخدوم بال défonceuse اللي راكم تشوفوا فيه راكم رايحين تصيبوه في الجهة اليسرى. فيها deux portes مخدومين بال fumé. وراهي جاية مرفودة على الأرض. Le haut تاعها خاوتنا le bas تاعها راه مخدوم بال multipli بال 12. Le montant تاعها كامل بال hêtre، معناتها خاوتنا l'encadrage تاعها كامل en bois hêtre. L'encadrage تاع l'armoire ميليسا راهو كامل مخدوم en bois hêtre كيما راكم تشوفوا. هذا هو le haut. راكم تشوفوا خاوتنا le veinage تاع اللوح. التقسيم الداخلي تاع l'armoire ميليسا تصيبو عندكم quatre étagères. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، plus le bas، 5 étagères. والداخل جايين غامقين خاوتنا كيما راكم تشوفوا. la finition، les séparations تاعها جاية بال mélaminé. les étagères تاعها راهم مغلفين بالالومنيوم، حاجة ما شاء الله. شوفوا la finition الداخل كيفاش مخدومة خاوتنا. في الوسط خاوتنا راكم رايحين تصيبوا un dressing. côté droite راح تصيبوا étagère plus la tringle وين تعلقوا الحوايج، و côté gauche راكم رايحين تصيبوا la tringle وين تعلقوا الحوايج plus étagère plus trois tiroirs اللي تفتحوا avec glissière. Voilà les tiroirs اللي تفتحوا avec glissière. Côté gauche كيما côté droite عندكم quatre étagères، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، plus le bas، 5 étagères خاوتنا. هاد le dessin خاوتنا راح يرافقكم في كامل la chambre فيستا. راكم رايحين تصيبوا هنايا في les poignées، راكم رايحين تصيبوا هنايا في la tête de lit، راكم رايحين تصيبوا هنايا في la coiffeuse. Le lit تاعها خاوتنا فيها 1 متر 60 على 1 متر 90، معناتها متر و60 على متر و90. L'encadrage تاع le lit كامل en bois hêtre، معناتها مخدوم كامل بخشب الزان. La tête de lit مقسومة en deux parties خاوتنا، عندكم la partie droite، la partie gauche فيها capitonnage بال anti-tache. وفي الوسط خاوتنا راكم رايحين تصيبوا le dessin اللي شفتوه في l'armoire اللي مخدوم ب défonceuse، حاجة ما شاء الله، مخدوم كامل en bois hêtre كيما راكم تشوفوا، معناتها حاجة صحيحه. Le petit dossier خاوتنا كذا ومثله، راكم رايحين تصيبوا le dessin اللي صبتوه في l'armoire. وراهو مخدوم كامل en bois hêtre، معناتها راهو مخدوم كامل بخشب الزان. La table de nuit خاوتنا فيها deux tiroirs اللي يتفتحوا avec glissière. هنا راكم رايحين تصيبوا le même dessin اللي شفتوه في l'armoire وشفتوه في le lit، هاوليك. و même la quincaillerie تاعها خاوتنا بزاف شابه في les poignées تاع la table de nuit. عندكم قاعدة زجاجية بال fumé، حاجة solide ومخدومة كامل en bois hêtre كيما راكم تشوفوا. تصيبوا هنايا خاوتنا enflammage بال noir. La table de nuit خاوتنا فيها 50 سنتيمتر. La coiffeuse خاوتنا فيها 1 متر، مترة مخدومة كامل en bois hêtre، فيها 3 tiroirs اللي تفتحوا avec glissière. في les tiroirs خاوتنا راكم رايحين تصيبوا هنايا le même dessin، وهنايا un carré مخدوم ب enflammage بال noir. المراية تاع la coiffeuse راهي جاية style plasma، و l'encadrage تاعها كامل en bois hêtre. تصيبوا هنايا خاوتنا قاعدة زجاجية بال fumé، حاجة بزاف solide. Voilà خاوتنا كنتو مع la chambre فيستا اللي مخدومة كامل en bois hêtre. Le prix تاعها خاوتنا راهي 22 مليون 800، 22 مليون و800، واصله عندك حتى للدار 58 ولاية، معناتها بالنقل والتركيب ل 58 ولاية خاوتنا. ما عليكم غير تتصلوا بالارقام اللي راهي. تظهر اسفل الشاشه. وبعد الكلام واش نقول لكم خوتنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.